يا هلا ومرحبا. اليوم احنا في افتتاح صيدلية اوزون الفرع الرابع اللي صاير بحي الجامعة، شارع الربيع، مقابل اسواق ابو طلال 2. طبعا الصيدلية تحتوي على جميع انواع الادوية، المواد العامة، ال cosmetic، واي شي يخص العناية بالبشرة والجسم والشعر. وأيضا تحتوي على مكملات غذائية من بروتينات وفيتامينات وكل شي يخص النظام الصحي. والحلو بهاي الصيدلية تفتح 24 ساعة طول أيام الأسبوع.